أخذت قلبي من ضلوعي ووصيته، وعلمته ما لنا حيلة ورديته. المشكلة حلها ما هو في دينا، ما عندنا غير يا عله. ويا ليته أنا ما قصرت، راسلته وكلمته، والله لو أقدر أسوي شيء سويته. كذا النهايات ما ترحم ضحاياها، ليت الغرام أوله يشبهه وتاليته الحب مثل العمر يقصر إلى طول، يزيد عمر الرجل وتقل عافيته. يا أصحابه اللي على القمراء يسامركم في مركب تلعب الأمواج، ناحيته ما جاب لي علم، ما سولف لكم عني، ما شفتوا الحزن في وجهه. وناصيته لا يدري إني نشدت وجبت له طاري، ولا يدري إني ذكرت اسمه وخصيته، حتى لو إنه نساني ما علي منه. أنا لو أنسى أخواني ما تناسيته، بس المحبة صارت من طرف واحد مثل الشعر لا فقد وزنه. وقافيته في ليلة حزنها يملأ دقايقها، غصبت نفسي على دربه ومريته، قلت أتحراه لين أشرح لها ظروفي، ولو أدري إن ذا كلامه ما تحريته. ياسر علي مغيرته وبدلته، من أول يطير بالفرحة إلى جئته حسبي على الناس ما خلوه في حاله، تدخلوا فيه حتى غيروا نيته. تفريق الأحباب ذنب يكرهه ربي، يسألهم الله عن جرح تلقيته. جيتك يتيم من اللوعة نفض يده أن تلعوض في حنان أمه وأهل بيته، وعدته تلون أيامه وتملاها، ويوم اقترب منك علقته وخليته لحد يلومه لمنه. فضل العزلة يرتاح في ركنه الهادي وزاويته، وديته العالم مجهول وأهملته. بالله عليك اعترف له وين وديته، من كثر ما تجرح إحساسي ما عاد أحزن. الظاهر أن الحزن هذا تعديته، من كثر ما راح وأحبابي بيديني، لا شفت واحد أبيه يروح حبيته.